واسمعني مليحة، أحسن مشروع تديره في حياتك أنك تتوب إلى الله وتتغير إلى الأحسن. هذه على بالك أحسن حاجة تتشرف بها في حياتك. بالك الآن احنا بعد دقائق نموتوا، ما تعرفش. جل الأمة اليوم شبابنا يموتون بغتة، 20 30 40 مات راح. هو كان داير حسابات كبار ومات وراح. إذا نقول لكم واحد الكلمة، كاين واحد الوقت يلحق إنسان ما يقدرش يتوب فيه. الآن تقدر تتوب، الآن راك في فسحة من أمريكا. أنا الحاجة اللي نقدر ما نضمنها لكش أن مدة الفسحة هذه لا أحد يستطيع أن يضمنها لك. واحد ما يقدر يقول لك عندك فسحة تاع 5 سوايع، 5 سنين، عندك في يدك 10 سنين. واحد ما يقدر يقول لك هذا الكلام، لأن هذا الأمر لا يعلمه إلا الله. ربي عز وجل واش قالنا؟ وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إذا واش نديروا إخواني الكرام؟ اسمعني مليحة، أحسن مشروع تديره في حياتك أنك تتوب إلى الله وتتغير إلى الأحسن. هذه على بالك أحسن حاجة تتشرف بها في حياتك.